مساء الخير. حلقة جديدة من مجرد فكرة. سعد مجرد كان هو الموضوع ديال الحلقة الماضية. غادي نهضروا دابا بشكل مباشر على الأعمال ديالو. سؤالنا الكبير هو أن الأعمال الفنية ديال سعد المجرد اللي حقات بالنسبة لأغنية المعلم مثلا 864 مليون مشاهدة، ماشي ساهل 206 المليون، غلطانة 281 مليون، إنساي 283 مليون، خليك ليلي 87 مليون. وطبعا هذه الاحصائيات اللي عندي راه ما هياش محينه، ماشي ديال دابا، لان اكيد ان هذا الشيء زاد ارتفع. هذا يبرر بشكل كامل الاشتغال على التجربه الغنائيه ديال سعد المجرد كنموذج ديال الاغنيه الشبابيه اليوم الحاليه في المغرب وفي العالم العربي وفي العالم. هذه العالميه، هذا النجاح الكمي والنوعي، علاش؟ مجرد فكرة. سأقترح بعض الأفكار في النظر إلى هذه التجربة هذه بشكل موجز ومختصر جدا، لأنها مسألة قد تستحق مؤلفا بكامله، وعلاش لا. يمكننا نقولوا بصفة عامة. غادي نبدا من السياسة. شفت واحد الحوار ديال سعد في قناة تلفزيونية وطرح عليه سؤال على الاعمال ديالو. من بين الحوايج اللي قالوا اكدها وعاودها 2 ولا 3 مرات: انا ما كنديرش السياسه. ولكن يبدو على انه يمكن نفهموا بسهوله على انه ما كنديرش السياسه المحترفه، يعني ما معاه حتى حزب، ما كندخلش في السياسه العموميه وكنقول فيها ارائي ولا شي حاجه كفنان. هو ما وضحش هذه المساله والطريقه فاش هضر، وقال انا غير كان نبين الصورة ديال جمال دبلادي والجمال دبلادي. بانت المسألة إلى حد ما ساذجة وبسيطة في الوعي ديالها، لأن من يقول بأنه لا يقوم بالسياسة لا يمارس السياسة بالمعنى المطلق، وخاصة فاش يكون شخصية عمومية كبيرة مرتبطة به الملايين ديال الناس، كتشوف النموذج اللي كيقدموا القدوة اللي كيقدمها، فراه تيكون تيدير السياسه من حيث لا يحتسب. ملي كنختار بلادي والسلطه السياسيه د بلادي باش نروج الصوره د بلادي وندافع على بلادي، هذا معناه انني امارس السياسه وفي واحد الموقف معين اللي هو الموقف ديال انني تنكون الجانب ما هو موجود في البلاد وما يمارس في البلاد واعز به وانوه به. وهذه مساله ماشي عيب، كل واحد حر في مواقفه السياسيه بالطبع. والمغرب ديال اليوم فيه بزاف ما يتمجد وبزاف ما يتقال، امال مفتوحه واشياء كثيره تم تحقيقها. هذا لا يعني على ان ليست هنالك مشاكل، ليست هنالك قصورات، ليست هنالك ثغرات وكبيره احيانا وبزاف ما يدار. هذا جانب اول. اذا كنتمنى على ان الفنانه ديالنا بصفه عامه، ماشي غير سعد المجرد، ينظروا للسياسه نظره ايجابيه، نظره حداثيه، بركة من النظرة التقليدية ديال الخوف من السياسة وادعاء عدم ممارسة السياسة، لأنهم يكرسون الأمر الواقع عندما يقولون بأنهم لا يمارسون السياسة، في حين أن البلاد محتاجة لشخصيات عمومية قوية بحالهم اللي يمارسوا السياسة بشكل إيجابي متحضر ديمقراطي يلتصق بالوطن وبمصلحة الوطن وبالدفاع عن القيم الكونية الكبرى، باش القدوة اللي كيقدموها ما تتكونش غير قدوة الجمال المظهري، الجمال البلاستيكي، الظرافات، الحلاوات، تقديم نموذج المواطن الطيب المطيع المتمدن الى اخره، ولكن ايضا اللي عنده شخصيه وعنده اراء وعنده اختيارات وعنده وعي كيجعلوا اكثر احترام، لان راه الامر يتعلق بكائن مفكر وكائن مبدع، لا يتعلق بكائن ساذج يردد ايقاعات ويغني ألحانا وإن كانت جميلة ومبدعة وذكية. وهذا هو الاشتغال ديال سعد المجرد. وكتستلهم ماشي غير ما هو وطني أصيل، تستلهم أيضا وبذكاء ما هو كوني وما هو مشترك ما بين الثقافات كلها. وهنا كيكون، وهذا بالفعل الحاجة اللي كتقوم بها الإنتاجات الفنية ديال سعد المجرد، كيكون كيمارس من حيث يدري أو لا يدري، يمارس التسامح ويمارس التعايش ويمارس حوار الثقافات وحوار الأشكال الفنية، بالرغم من أن هنالك مآخذ عليه غادي نقولها بسرعة
في الاخير. اذا فاش كنشوفوا المجموعه ديال الاشتغال او الاعمال الفنيه ديال سعد المجرد بصفه عامه اللي كبر في بيئه فنيه جميله واصيله جدا، من لا يعرف اباه واغانيه الجميله والرائعه والخالده والاصيله، من لا يعرف امه، ومجموع المسرحيات اللي مثلات فيها والافلام اللي مثلات فيها، ولكن في المسرح بصفه خاصه مع الفرقه الوطنيه ديال مسرح محمد الخامس اللي كانت احدى الوجوه اللي ساكنه في الذاكره الجماعيه المغربيه، وداك الشيء بكل تاكيد كمشخصه وكممثله. هاد الشيء كله الى زدنا عليه شنو عطى الله لسعد المجرد كشاب وسيم وكانسان متصالح مع جسده، يبدو هذا في الكليبات ديالو وطريقه اللعب ديالو والتمثيل ديالو الى اخره، وكشاب ايضا ذو صوت متميز قوي متعدد الامكانات والتحولات اللي يمكن له يديرها بين طبقات معينه الى اخره، بالاضافه للتميز هذا الصوت بشي حاجه ديالو هو بوحدو كمغني. فاش كنجمعوا هذا الشيء كامل غادي نزيدوا عليه على ان سعد المجرد الكلمات، الالحان، الاداء، الجانب البصري ايضا في الكليبات، طبعا راه ماشي بوحده، راه معاه فريق متكامل ومعاه مدير فني بالتاكيد فيما اعتقد الى اخره، ولكن يبدو على ان ما يجعل هذا النجاح اللي هو نجاح كبير وعظيم مازال محتاج لشي عمق اكثر وشي تميز اكثر اللي يخرجوا من الاجواء ديال غادي نقولها بكل صراحه وهذا ما اعتقده، الاجواء ديال الكارت بوستال ديال مراكش، الاجواء الكارت بوستال ديال الفولكلور المغربي في تعدده ونوع احيانا هذا الشيء طبعا راه ما كيحسش به اي واحد، نوع من الكولاج، من التلصق اللي كيكون ما بين اشتغالات عالميه اللي استلهمت الفولكلور واللباس والاصاله المغربيه والرقص المغربي وحتى الامازيغيه المغربيه مع حسن حجاج مثلا، هذا معروف ماشي غير هو بوحدو، بزاف اللي كياخذوا من حسن حجاج بزاف ديال الحوايج كيستعملوهم بشكل مبتور كيؤدي حتى للهجانه احيانا، ولكن راه اللي كيلحم كيخيط كيخلي الاعمال ديال سعد المجرد جميله جدا وكتهز اي واحد، انا كنعتقد من اي سن ومن اي جنسيه كان ومن اي ثقافه ومن اي لغه، هو ان هنالك ايقاع ذكي، هنالك رتوشات ولمسات كتاخذ من الشبابيه الانجلوفونيه والفرنكوفونيه والشبابيه ديال اكثر المدن المغربيه اصاله وتجذرا في التاريخ. مراكش بالخصوص، فاس كناس، وانا كنعرف على ان مراكش بزاف ديال المخرجين ديال الكليبات والمطربين والفنانين كيمشيو لمراكش نظرا لتوفر البنيه الجغرافيه والبشريه والامكانات اللوجستيكيه ايضا للتصوير في مراكش، اكثر ما كيمشيو لمراكش لانه مراكش بصفه خاصه، لان مراكش ماشي بوحدها هي المدينه الاصيله في المغرب، راه الى بحثنا في واحد المدينه اللي مثلا راها منسيه وفيها واحد الجماليه رائعه جدا وبقى بكر، هي مكناس راه يمكن يدار فيها العجب ايضا، ولكن ما فيهاش البنيات الكافيه لاستقبال اعمال، وما كاينش تشجيع، وما كاينش ايضا حتى تطوير للمدينه، وهذا موضوع اخر. اذا باختصار شديد ينبغي الاعتراف بان الاعمال ديال سعد المجرد فيها الكثير من الذكاء والاصاله والابداع والخفه والتكامل ديال البنيه والتناسق الجماليه، ولكن لا زالت تحتاج للكثير من العمق لتتجاوز ما حققته لحد الان، لان حتى التحدي ديال الاستمراريه راه ما سهل شيء، هذا ماشي تبخيس للعمل ديالو، ماشي تبخيس للنجاح ديالو بكل تاكيد، لان اخر كلمه ملي كتسمع، وحنا سمعنا عندنا اصدقاء اللي من ثقافات بعيده تماما واللي اكيد ما كيفهموش، تعرفوا الترجمه اللي كتكون سور لو نت ديال الكلمات وداك الشيء، والكلمات النت ديال الاغاني كتكون كلمات بسيطه على كل حال، راه دليل قاطع على النجاح نوعي ايضا هو
أن العمل ديال سعد المجرد هو عمل كله استطاع أن يلمس المتخيل الكوني الجماعي عن جميع الثقافات، وهذا هو السر ديال العالمية ديالو. أنا كنفضل نسميها الكونية من الناحية الجمالية والإبداعية. إلى اللقاء، إلى مجرد فكرة أخرى.